سارة يوسفي، مديرة شركة ألزا. اليوم عطينا الانطلاقة الرسمية ديال حافلات أملواي. هاد الحافلات أملواي كتربط ما بين الميناء وهذا وتيكيوين. هما حافلات ذات جودة عالية اللي كتمكن لينا نديروا واحد رحلة تنقل مريحة وذكية في نفس الوقت. يلا معنا تكتشفوا الطوبيس ديال أملواي. يلا نكتشفوا حافلة أملواي بإدارة شركة ألزا. الميزة اللي كاينة في هاد الحافلات هو عندهم أنظمة رقمية اللي كتخولهم باش يعرفوا التوقيت ديالهم، وكنريغوليو بهم التوقيت ديالهم. وكذلك عنده بحال هكا des détecteurs اللي كيديتيكتيو la priorité باش يعطيو للطوبيس باش يدوز، فهمتوا؟ وكذلك عنده كاميرات تماك ديال المراقبة ديال البيبان، وكاميرات ديال l'enregistrement ديال في l'intérieur ديال الطوبيس الا كان وقع شي مشكل ولا شي حاجة. حاجة اخرى عندنا هاد les boutons ديال stop، هادو كنديروهم الا بغينا باش نقولوا للشوفير ديالنا يوقف. عندنا ديال الناس ديال ذوي الاحتياجات الخاصة المدخل ديالهم حتى هو، وهاد المنطقة خاصة بالناس ديال ذوي الاحتياجات الخاصة، وحتى الناس اللي عندهم les poussettes ديالهم. غير هو الا كان شوية الطوبيس عامر استحسن يتجمعوا les poussettes باش ما يشدوش البلاصة بزاف. Sinon كاينين عندنا هادو les valideurs، هادو فاش كتقتني التذكرة ديالك خاصك تفاليديها. Une fois كتطلع لك علامة خضراء كتعني بانه الرحلة ديالك راها مفاليديا. وكما كتعرفوا كما شفتوا بانه الطوبيس راه فيه 18 متر، كبير تبارك الله، كيتسع تقريبا ديال 150 شخص. و كنتمناو لكم تجربه ديال النقل مريحه مع أملواي بإدارة شركة ألزا. وبالنسبة للاقتناء ديال التذاكر ديالكم راه كيكونوا شبابيك الكترونية في المحطات كتقتنيوا بها التذكرة ديالكم. هي عبارة عن كارت، بطاقة اللي كتقدروا باش تشارجيوها بزاف ديال المرات. البطاقة كتسوى 5 دراهم وكتشريو فيها تذكره، كتشريو فيها رحله ب5 دراهم، يعني ب10 دراهم المرة الاولانية، ومن بعد كتبقاو تشارجيو ب5 دراهم بحال الطوبيس العادي. سيدي المدير، سمعنا بانه ديك 5 دراهم فيها aller-retour في حدود ساعة، واش هادشي صحيح ولا لا؟ لا ماشي aller-retour، غير في sens واحد. في sens واحد، يعني تقدر تمشي تنزل وتطلع ثاني. Exactement، ولكن كنتي في نفس الوجهة ماشي ترجع بها. يعني ماشي aller-retour. حيت القضية دارت شوية في ال social media، ماشي صحيحه. ماشي صحيحه exactement. شي option واحدة اخرى، شي حاجة اللي شي option وحده اخرى هو بالنسبة للبطائق والاشتراكات وهذا راه جايين في مرحلة ثانية ان شاء الله فاش غادي نلونسيوهم. Donc كاين شي بطائق خاصة بالنسبة للطلبة، بالنسبة دابا في هاد السنة الدراسية غادي يبقاو البطائق ديال الزا. داكشي علاش كان انسيستيو على الطلبة ديالنا بانه اللي كيشدوا الخط ديال املواي خصو يكون عنده ال reçu باش خلص الشهر ديالو. ضروري من ال reçu، ضروري من ال reçu exactement. Donc مرحبا بالساكنه ديال اكادير. مرحبا بالساكنه ديال اكادير. وال message الاخراني اللي بغيت نوصل لكم، هاد الطوبيس ديالنا ماشي ديال الشركة ولا ديال شي حد اخر، ديال المواطنين ديالنا. خصنا نحافظوا عليه وخصنا الناس كاملين اللي يطلعوا ليه يكونوا مخلصين، حيت باش يبقى ديما يخرج، باش الشوفور يبقى ديما سايقو، باش ديما الطوبيس يبقى خدام. وما نساوش انت هي المديرة ديال الشركة. هو الناس كيتخالوا المدير شي حد كذا هذيك كذا براني ولا لا، انا بنت اكادير، قريت في اكادير، اللي سو اكادير تكيح اتسوال تشلحيت. Du coup بغيت نخدم مدينتي وعجبني الحال بزاف فاش شفت عندنا هاد المشروع هذا، والحمد لله خرجناه الخدمة ديال المواطن ديالنا. يسخر ربي. امين امين امين. يلا. مجادير.